الولجيت كان عندي مرض مفاصلي بركبي، وين ما اروح للدكاتره العلاج اروح الدكاترة كلها ما تصير لي كل شهر اخذ علاج ب 300 ب 400 بكل نتيجة ماكو. انا صار لي من كم سنة رحت للسادة، رحت للدكاتره مليت. انا جيت بديت الجلسة السنة صار عندي تحسن يعني 70%، باقي عندي 30. كنت لا اقدر اشتغل، نايم 24 ساعة يفرجون لي فيهم شغلات ما تصير لي كل نتيجة. والحمد لله والشكر يعني طلعت من اول جلسه الشغل والعمل. وانا اشكر تعرفنا عرفه، واشكر رايه ابو ايوب، واشكر ابو ايوب، ابو ايوب لا عرفه ولا يعرفني وذكروا لي وجيت هنا انا، يشهد الله علي. اخذنا من عندك شيء؟ لا درهم ولا عنا ولا ربع دينار. اللهم يوفقك. اللهم يوفقك. الله يسلمك. ويوفق عائلتك ان شاء الله جاه محمد والله. الله يحفظك. بس خليني اكمل، وعندي ابني هذا مريض. مليت من الدكاترة، سويت مفراش شغلات ماكو نتيجة، جايب عندي وليد هذا الصغير هنا بصفة قاعد، كان مود مفاصله، فاخذنا له ماي وعنده خوفه من الحمام. والوليد تحسن شوية، واخذت ماي وطيت بس لابني كان مريض براسه لا ينوم لا ليل نهار، بس شربته شوية صار عنده تحسن. طلبت منه قلت له بس مجرد يهود عنده ظرف خاص لانه هو عنده خط مال الموظفين. فعلى المي الشوربة صار يكون على ثقة ما وصل ابو ايوب وصار عنده تحسن، واليوم جايبينه لابو ايوب. يعني بس مجرد المي؟ بس المي خذاه مال من اخوه اللي وزورته، واريد من ابو ايوب اذا ابي مجال اقدر اعرف مرضى اليوم شنو هذا اللي ما عليه. انا حطيت جوال راي انا اقول لك شنو مرض. ما الدكاترة كلهم يقول لي ما نعرف مرضى، ما عرفنا هذا الجو، اليوم جايبه وصار عنده تحسن خير من الله، يعني هو دام ينام مرتاح يطلع شغله، واليوم جاي المدير يختم لي على ابو ايوب ويشوف لي اليوم مرضى. ان شاء الله.